نحن مع بعض طول العمر. حنش دفع الدل عليك هلا. هدي حناش، شو جايب لي هذا الأمور معك مشان تحتمي فيه مثلا؟ مالك عندي شيء، واحمد ما عندك اطبخه واعلى ما بخيلك اركبه. هذا الأمور ما عجبك بكسر راسك. شو حناش يا زلمة، خلق صوت كمان. شو الشبل عم يحاول يصير اسد، بس مو على الحنش يا ولد. ليك حكيك مو معه، حكيك معي انا. انت عليك دين ولازم تدفعها هلا. هدي حناش، دين ما في إلك معنا وما معنا، بس يصير معنا الله لا يورجيني هالوش. وهذا الأمور اللي معك إذا برجع برتفع صوته على الحنش، أنت بتعرف إنه أنا ما بنلعب معي، والحنش بعمره ما خاف من شلة أولاد. تمام؟ دير بالك عليه وغذيه منيح، بس يصير عنده عضلات ممكن يصير زلمة. انت زودت كثير حناش، انا سكت لك كرمال المعلم. ها كرمال المعلم قلت لي؟ ها شو بدك تسوي يا أمور؟ شو بدك تضربني بالمحرمة ولا بالقلم؟ ليك حناش حكيك معي مو معه، بتجيب الدين اللي عليك، تدفع المصاري وبترجع لعندي. يلا. بدك الدين اللي علي قلت لي؟ ايه وزن، ها وزن. ليك هذا الكلب الحنش لازم يدفع المصاري عليه. لازم انت تراقبني اياه 24 ساعة، تكون ناطيله، تمام؟ ناطيله واعمل هاي عندي. حبيبتي كيفك يا عمري؟ كيفك يا روحي؟ اشتقت لك انا. ها انت كيفك يا عمي؟ شو اخبارك؟ صحيح انت لوينك رح هلا؟ وين بدي اكون انا يا عمري؟ معلم، جبت لك شي جيب حقنا. شو هو؟ شوف. ايه ومين هاي؟ حبيبته. ايه حلو، بتعرف تشتغل. معلم هلا شو اعمل؟ اسمع شو رح نعمل. يا احلى ورده بحياتي. كثير حلوين، شكرا. عفوا. على السيارة بسرعة، بسرعة، السيارة، السيارة، يلا اسرع. انت وسها يا حنش، بتجيب المصاري بالحال بسرعة هلا بتكون عندك. ساعدني. بص ولا حرف، بص يلا لا تأخر علينا يا حنش. الو جودي، جودي لا تخافي، لا تخافي انا جاي. جبت المصاري ولا لسه؟